2, 1, go. على فكرة أنت عندك 0 win. ليه ما انحسبوا؟ ليه ما انحسبوا؟ مواصفات فارس أحلامك. شوف حسن مجاوب علي أنا هاد قبل. طيب بدي أسمعه، أنا ما سمعتوش. أول إشي الله يعينك. أول شيء يكون رجال. أعطيني بدون ما تطخي حكي عشان ما أنزل من ال live ببلش أزعل. طيب خلص خلص فهمنا خلص. أنا هاي 100 مرة أحكي هذا شو اسمه. يكون طوله فوق ال 180. يكون إنه أكيد يعني لازم ما يكون أبيض، يكون يعني حنطي أو أسمر أو هيك يعني. يكون عنده لحية وشوارب وشو اسمه، ويكون محترم، ويكون عينه مليانة ما بيخون، و لا انت فنان مستفز، ليه بتعمل هيك؟ بتهوى هو قمط شوبان شو هيك. انا عملت mute. قمر شلونك؟ تمام، انت كيفك؟ حيسولف مع المتابعين. طب ممكن بدك تحكي مع المتابعين؟ ما معكم مع المتابعين.